عليكم. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم عينه من الخدمة ديالي. هادشي اللي كتشوفوا عندي هنايا هذا راه الخرقوم. فاش كنجيبو ضروري كنغسلو ونديرو ينشف عاد كنطحنو. وهادشي كله العطريه كاملة، اي حاجة كنجيبها ضروري كتغسل. فاش كنمشي نتقدى راه كنشوف شي حوايج كيخلعوني. انا هنايا كنحاول غير نقص شي شوية ديال الاوساخ وصافي. يعني فاش كنغسلو داكشي بعدا على الاقل كنحيدو منه شي شوية ديال الميكروبات. العطريه فاش كتكون عند العطار راه كتكون كيدوزو عليها حشرات، ربما يدوز عليها فار ولا ما كتعرفوش اشنو كاين. راه كتكون عندهم السلعة كثيرة، شحال قدو يغطي. هنايا نتوما كتشوفوا عندي فلفله حمراء كتغسل وتنقى من العواد. هذا الجنجلان، هذا البزار، هذه القرفه، كلشي كيتغسل. هذه الفلفله السودانية، هذه اصعب حاجة عندي في الخدمة ديالي. فاش كنغسلها ضروري ما ندير الليغات والكمامه والنضاضر، واخا هكا كنتخنق. اما التنقية ديالها واما الطحين راه ما نهضروش عليه، هذه فلوسها حلال.